الاخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم كراتان اللي هو سهل وكيوجد يعني في ساعه. المهم على بركه الله. المهم هنا في المقله كما كتشوفوا عندي هنا بصله، وعندي الفلفل الاحمر والفلفله الصفراء، وعندي خرقوم ودرت سكنجبير وشويه الابزار والملح وشويه زيت نباتيه وزيت العود صافي. وهنايا عندي هاد النوع ديال لي باط، عندي مقارونيه الفيس اللي عندي عفوا، عندي الفيس يعني نتوما ممكن تستعملوا اللي بغيتو، نتوما ممكن تستعملوا اللي بغيتو نتوما. المهم دابا غادي ندير هادو يتشحروا. وعندي هنا لاداند، غادي نديرها كفته لاداند ان شاء الله باش نديرها مع هاد البصله ان شاء الله. هنايا جبت المهم هذيك اللي غادي نطحن فيها لاداند ديالي باش نديرها كفته. المهم بالنسبه للكميه راه على حسب عدد الافراد الاسره. المهم انا صافي راه الكفته ديالي راه كما كتشوفوا راه صافي طحنات. دابا ان شاء الله غادي نضيفها للمقادير اخرين. حتى هي غادي نديرها سهله يعني ماشي كنتحضر الدقيق وداكشي. المهم انا عندي السيترو الحليب والنص ديال السيترو انا اكثر من السيترو. هنا عندي 3 معالق كبار ديال النشا، هنا عندي شويه الملحه وشويه الابزار، الكوزه عندي شويه، اللي بغا يديرها اللي ما بغاش ما يديرهاش. المهم انا كتعجبني في لاصوص ديال البشاميل. عندي شويه هنا يعني حتى كطيب صلصه عاد غادي ندير هذه، وغندير معلقه كبيره ديال الزبده. انا خديت المول ديال الزاج ديالي، المهم دهنته بالزبده. صافي هنا راه دهنته مزيان. هنايا كما كتشوفوا راه صلصه البيشاميل راه طابت. دابا غادي نزيد كوزه. كما قلت لكم الكوزه راه اختياريه، اللي بغاها اللي ما بغاهاش كيبقى الاختيار لي. كنضيف معلقه كبيره ديال الزبده. صافي كنخلطوا العناصر كاملين باش تذوب لنا ديك الزبده. صافي اني راه صافي خلطت. هنايا راه نسيت ما ضفت واحد قطعه تاع الجبن المثلث. صراحه كتعطي لي مذاق زوين للصلصه. ممكن ديروا حتى فرماج حمر. هنايا كنجيب واحد شويه ديال صلصه البيشاميل، كنكبها في القاع ديال المول اللي غندخل الفران. صافي كنوزعها. غنضيف مازال واحد شويه. صافي هنا كنجيب واحد شويه ديال لي باط تنكبهم في المول. ممكن تخلطوا كلشي. المهم راه كراتان ساهل يعني ما فيهش بزاف تاع المقادير وكيوجد دغيا. هنا غادي دابا غادي نوزع ديالي.
غنزيد مازال واحد شويه. صافي هنا غادي نجيب كفتة لانداز مع بصله وفلفله حلوه، وغادي نضيف القياس لان انا صراحه كثرتها شويه. المهم ممكن انكم تخلطوا كل شيء، يعني ما ديروش بحال هاد الطريقه، ممكن تخلطوا لي بارط مع البصله والكفته تلادند. نوزعها على لي باط. نزيد مازال واحد شويه. صافي هنايا جبت واحد شويه ديال صلصه البيشاميل غنكبها على الكفته. هنا غنجيب عاوتاني لي باط غنكبهم. صافي كنبسطها واحد شويه باش تجيني مقاده. صافي غنبقى نضيف صلصه البيشاميل. المهم بالنسبه لصلصه البيشاميل ممكن انكم تطيبوا ديال الدقيق والزبده. انا كما قلت لكم هذا كراتان ساهل، يعني كيوجد دغيا، ما كيديش بزاف ديال الوقت، وتا المقادير تقريبا اغلبيه كيكونوا متوفرين في الدار. غنستمر تنغطي كاع كراتان بصلصه البيشاميل. المهم بالنسبه لصلصه البيشاميل راني درتها كثيره بالحق، راه ما ضاعتش لان شات ليا تلفيز. من بعد خلطتهم عاوتاني مع بعضهم. المهم ديروا غير نص لتر ديال الحليب، لان عندي المول تاع الزاج كتير، وكما قلت لكم يعني كثرت كاع المقادير تقريبا كثرتهم، يعني نتوما ديروا القياس ديالكم. صافي هنايا راه قديت كريمه فوق الكراتان. دابا غادي ناخذ فرماج حمر وغنرشو على الصلصه. الصراحه هاد الفرماج الاحمر حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين للكراتان،
ضروري فرماج حمر في الكراطان، ما كيجيش مع لا موتزاريلا ولا داك الفرماج المربع. المهم فرماج حمر عنده النكهة بوحدو. دابا وزعت الفرماج كلشي على الكراطان صافي. ندخل الكراطان ديالي الفران ان شاء الله طيطيب ونرجع معكم. هذا هو الكراطان ديالي راه طاب كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم. شكرا لكم على المتابعة ديالكم. السلام عليكم.